رانا في supermarché، راح ندولهم يذوقوا un jus شوية spécial. السلام عليكم، هذا من خالتي. راكي رايحة يما؟ السلام عليكم مدام، واش راكي لاباس؟ الحمد لله. بخير. يا درا اذا يعجبهم ال goût ديالو. قبل ما تدخلي نعطيك تذوقي حاجه، عندنا nouveau jus، لك حبه تذوقي داخله تقضي. ايه، راني مخلقه. راكي مزروبه شويه، نعطيك تذوقي حاجة وروحي، انا نديرو un test للناس يعطونا رايهم فيه. ما كاينش même pas ni marque ni والو. هادي bon، هذا c'est nouveau produit، انا نمدو الناس يذوقوا يعطونا رايهم، d'accord؟ نعطيك تذوقي، ذوقي وعطيني رايك، c'est bon؟ ما عرفتش قلت لك عليا. هاك ولا راني داخله ندور، donc عندي الوقت، صحتك. c'est bon. واش رايك؟ مرة. اه صح، عمر لاسي. واش غنديرو؟ قالوا لنا فيه شوية المرارة، c'est vrai. اسمع، شنو كدير؟ سلام، بديت بالمراه. اسمع، شكون اللي جابك لهنا؟ مصطفى. مصطفى؟ كيف مصطفى قال لي روح ليه vérifier؟ ما على باليش، شوف. مش انا على بالكش. بالعقل بالعقل، تكسر لنا الحالة. نحبسو. يا كيفاش راهي؟ يا كيفاش راهي؟ لا جيتيها. هي واش عطيت لك شربتي؟ هيا كيفاش راهي؟ ما على باليش مدام، انا هذه ما فيريفيتهاش، عندنا ياسين هذا على العام، شوف كيفاش هي، كيفاش راهي، يا تبهدايل يا على تبهدايل. هذا درت فيك ثقة انا. مدام ما فيريفيتهاش، سمحي لي، عباك jamais صارت لي هكذا، روح روح هاي لك هذوك نعطي لك الماء تغسلي مدام، هاك هاك. ما على باليش مدام، انا وين على بالي طبيب، انا وين نعرف يا مدام، يا مدام انا وين نعرف، هاك يا مدام. امرأة تتمسخر. مدام واش تمسخر مدام، انا خدام ديما فيريفيتهاش، انا مدام ما فيريفيتهاش. شربت انا عليا. شربتي فيها الحوت. لا ودي، راهي كون جات فيها الحوت علاه راهي مدوده كاع، ما فيريفيناهاش مدام. واش راكي ديري؟ بالك تكسر لنا bonbonnière يا مدام، يا مدام بعد نولي بحال وربط مع l'administration. نخبطها كاع نطيب. علاه علاك حابة تخبطيها؟ كم تخبط عليا ولا راني درتها باش نشرب انا هدايا. مدام هادي ما فيريفيناش، هادي كانت في ال dépôt، انا رفدتها جبتها directement، انت الاولى اللي بديت بك زهرك. هاي تضحك مدام، هاك شرب الشيامه، l'administration راهي هنا برك لي نشرب الماء. ها الماء، ما هاكي ماء، ما هذا ما احنا تخير. مدام عندنا صح. واش نرفد فيها؟ رفد لي هديه. دوك نديها complet madame، نديها. مانيش نرفدها. واش نرفد فيها؟ سلامة راسك مدام. كيف سلامة راسي؟ كنتش ما يصرى لي دوكا. ça va اخي، ما شربتيش بزاف؟ شربتي بزاف؟ انت واش داك تشربي بزاف؟ دوكا كيفاش ندير؟ ما على باليش، حبي نجيب لك طبيب، تحبي نروحوا l'administration تهضري مع responsable كيما تحبي. ما يمباليش انا، شوف. سلامات، ça va، صاحبك كي صفرا وتشكا وصفرا. خلع، شفت الصراحة ما نكذبش عليك، انا allergique، صرا لي حاجة ندير في حاجة اخرى، انا allergique حاجة تاع والو allergique. وما يمكن نروح دوك l'administration ولا ندير شي حاجة، كي كش ما يصرى لي نموت من بعد. واش حبيت انا ندير انا؟ انا بديت ندوخ. دي مازال même pas هبطش كلشي بديتي تدوخي. واش نرفد فيها يا مدام؟ تتكسر مدام، مدام تتكسر، مدام، مدام تتكسر، تتكسر معليش. مدام مش عارف نقول لك سلامة راسك. وصحة رمضانك. صحة رمضانك. صحة caméra cachée ديالك. مدام هذا c'est un petit cadeau من عند Top Shop. merci merci. بالصحة والهنا، قول لنا صحة رمضانكم. صحة رمضانكم، وإن شاء الله يجيبوا علينا إن شاء الله بالخير والصحة والهنا. وصحة رمضانكم. رمضانكم. الله يسلمك، صحيتي.